صباح الخير الناس الكل، عنا day in life اليوم. Let's go to the gym. قمت مأخر اليوم، عادش وقت توا، 6:30 وكل. حافلة الدنيا الصباح. ديما كل ما نصور نضيع برشا وقت. أما صاحي أما عبيد training. عنا push اليوم، فماش 30. توا الشمس طلعت. كاسحة كاسحة على الاخر، مش كيما ال workout في الصباح كيما ال workout في الليل. فيه benefits وفيه حاجات خايبة زاد. Workout في الصباح ديما تحس روحك تعب و low energy. احسن حاجة كيف تترين على القرآن والله pure motivation. حاول ديما تجيب ال max نتاعك. شوف ال pump في ال push، عنا chest، shoulders، triceps. باش تعدل triceps ده. تعمل زوز سيريات من هكايا صحيح، خاطر هنا target الريوس الكل نتاع triceps. في ال triceps ديما نحب نزيد exercice اخر من long head، donc نعمل exercice هذا. C'est bon, done. كملنا ال workout كامل. تو pump check ونروح. كملنا workout، 8 غير ربع توا. Gym done. والله فما pump باهي، بالرغم مانيش ماكل بالقدا، والجمعة هذيا ما ترينيش بالقدا على خاطر تضربت في مرفقي Fight Club اللي تفرجتوا فيه الفيديو اللي فات. كهو المشكلة اني نقرا 8 وتوا 8 غير ربع. احلى حاجة انك كملت اصعب partie من نهارك على الصباح. هي توا في بقية النهار تنجم تولها قراية، business، تولها تعمل حاجة تحبها. وهذا من السموثي متاع الصباح، هذا من ال meals متاعي. هذه سناك متاع 10، وهذايا متاع شطر توا، ممكن شطر نص نهار خاطر مش نخلط نكملو هذا الكل تو. اليوم عندي نهار طويل قراية، donc لازم نلبس ونمشي. نمشي لل lycée تو باش نقرا 8 ولا 9 سوايع، والله ما نعرف. الواحد ولا ياكل في ال meal متاعو في الشارع. C'est bon، قريب نخلط تو، خلي هذا من بعد. ديما سبق اولوياتك. Meals نتاعك هزو معاك، ما تمشيش تقرا ما تاكلش ال meals نتاعك، وما تاكلهمش في وسط القرايه، ما تاكلهمش في وسط ال classe. حاول ديما القى ثغرات باش تاكل فيها ال meals نتاعك، فهمت؟ وديما هزهم معاك، هاك ديما تحتك، ديما تحتك. حاليا تبدا ماشي تقرا وانت مبامبي. كيفاش هبطوها. Welcome home. كملت القرايه، روحت صليت الجمعة وروحت عندي énergie كبيرة باش نديزايني. عديت تقريبا ساعتين design، في الاخر خرجت piece of art مش normal. بحكم جماعة اليوتيوب exclusive، انتوما باش تاخذوا reveal على ال hoodie وال drop الجديد نتاع بيم. بالنسبة لعرش بيم، بيم هي ال brand نتاعي، باش نخليكم اللي في ال description ودخلوا فولويوها وحضروا لي رواحكم لل hoodie و let me show you. هذا الشكل المبدئي على الهودي كيف باش تكون بال style هذايا. مازلت لا فيكسيت لا colors لا حتى شيء، ذي الكل باش كمل فيكسيه توا. هذه ال idea اللي جتني في مخي بالرسمي. Be ready على خاطر الهودي هذه ما صارت الجملة في تونس. نخدم لكم ب quality عمركم ما ريتوها، donc حضروا رواحكم، جمعتين اخرين هكاكا ويهبط ال drop. ما تشريوش hoodies، استناو ال piece of art هذه وكها، وال color وبقية ال design تعرفوه كي تدخلوا لل page. هاي في vlog اليوم وفي نهاري، نهار خفيف، oui، خاطر كملنا كل شيء على بكري. توا بالرسمي نجم نستمتع بقية نهار. ما تنساوش follow في بيم، like كان عجبك الفيديو، و subscribe كان عجبك ال contenu. See you on the next video. Peace.